الرئيس ضحية، الشعب غلطانين. واحد أذى دولة شلون؟ معقولة؟ قلنا له خضار وخير يتبع خير، وعيونك صحاح عيوننا الحولة، وانت المنتظر والشرف والتاريخ. صدق والنفخ وتحولت شولة. نفخنا ايش قد نفخنا، شفاد وي ذولاك؟ اقل شيء على الاقل لا ننفخ بذوله، لا ضد ذوله انا ولا انا من ذولاك، بس خايف نعيد المهزلة الاولى. لا تسمونه ذيب، الذيب ياكل ناس، رعية انتم الى مو غنم تصفوله، عن الله بشبر بالوصف لا توصلوه، يتوحش علينا ويلغر بطوله، ومو على الرايحه وعلى الجاية تصفقون، ترى القبلة تسودن شي صفقتوله. احجوا له الصدق، قلوا له محتاجيك، الله انتخبتوه مو غصب هالمرة، قلوا له مو ترحوا له فدوه لو قعدتوا وياه وبس يجفي 10 عبوات ترحوا له. اذا منكم وبيكم ماكو داعي الخوف، الحليم اللي يفتهمكم بس تلمحوا له. اللي تفزع سلف مو الا صرخ بليل، ابو الغيرة وشهم يفزع الهلهول. الله الله اللي تفزع سلف مو الا صرخ بليل، ابو الغيرة وشهم يفزع الهلهوله. وغنوا غنوا لقاعكم، تستاهل تغنون، واذا نفذ وعد لا ضير غنوا له على اللي صار بينا، واحتمال يصير ما مسؤول واحد كله مسؤول.